اهلا بكم. طبعا الممسك بالكاميرا هي الام. الام ممسكه بالكاميرا عشان توري معاناه طفلها اللي هي اكيد عانتها لما كانت بتنام جنب جوزها. ده الستات بيحبوا يعملوا حاجات مقالب جامده قوي. خلي بالكم الاطفال معرضين للشخير ايضا. في دراستين عن الاطفال بسرعه شديده جدا ان الطفل اللي بيتعرض للتدخين السلبي اكثر عرضه للشخير، يعني لو ابوه جنبه بيشرب سجاير هو اكثر عرضه للشخير. وتاني حاجه في برضه بالنسبه للاطفال، الاطفال لو هم بيعملوا صوت اثناء النوم مرتبط في علاقه وثيقه بين ده وبين تبولهم اللا ارادي، عدم قدرتهم على التحكم في البول. العلاقات الغريبه بقى، في علاقه وثيقه بين الشخير والموبايل. لقوا ان الشخير زاد في السنين الاخيره، لقوا انه اكيد الموبايل له دور في الموضوع ده. ما تحطش الموبايل جنبك. وعوادم السيارات بتلعب دور مهم كمان في مشاكل النوم ومشاكل الشخير. لقوا الناس اللي ساكنه على الطرق اللي فيها زحمه وعوادم سيارات كتير بيشخروا اكتر من الناس اللي ساكنين في اماكن ما فيهاش عوادم سيارات كتير. فخلي اخرج من المدينه، اخرج من قلب الزحمه ارجوك. كلام مهم جدا النهارده هتسمعوه مع ضيفي العزيز الذي يبدا دائما في حواره. النهارده حوار ممتع جدا ومتنوع للغايه، واكيد هنستمتع بفهم النوم، فهم مشاكل النوم، فهم الشخير بالتفصيل من ضيفي العزيز الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، صاحب دكتوراه واستشاري الانف والاذن والحنجره، وصاحب دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر من كليه الطب جامعه القاهره، زماله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم، وزماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم الاسم الكبير. اهلا بيك يا دكتور هشام بيه، منورني وسعيد جدا بالزياره. اهلا بيك يا دكتور ايمن. انت في واحده من دراسات، يعني انا لقيتك يعني قلت تمام اهتميت بيها قوي، بتاعه التبول اثناء النوم. صح؟ الحقيقه كل الكلام اللي حضرتك قلته كلام مظبوط 100%. الشخير داخل في كل حاجه. الشخير بقى مشكله عصر. وزي ما حضرتك قلت كده، الشخير وموضوع النوم ده قصه كبيره جدا جدا جدا. والحقيقه النوم والشخير علاقه وثيقه مرتبطه من بعضها، لدرجه ان احنا زي دايما بنقول ان موضوع الشخير او مسمى الشخير عندنا نوعين. قلنا السمبل سنورنج اللي هو الشخير بصوت عالي، لكن الاخطر هو توقف النفس اثناء النوم في الشخير، وهو ده المشكله، وهو ده العلاقه الوثيقه ما بين الشخير والنوم. ليه احنا بنسمي توقف النفس اوبستراكتيف سليب ابنيا، يعني داخل جوه توقف النفس كلمه سليب يعني نوم. عشان كده في علاقه وثيقه جدا ما بين التوقف النفس وما بين النوم. لكن هل اي نوم احنا بنتكلم عليه؟ لا، احنا بنتكلم على اضطرابات النوم اللي هي السليب ديستربنس. اضطرابات النوم الحقيقه موضوع العصر، موضوع خطير. ليه؟ لان كلمه اضطراب نوم النهارده بيعرفوها ان هو يا اما زياده عدد ساعات نوم، يا قله عدد ساعات نوم، يا نوم ملخبط داخل فيه حاجات تانية. يعني ايه داخل فيه حاجات تانية؟ يعني مثلا الحركه اثناء النوم، المشي اثناء النوم، الكونفالجنت اثناء النوم. الموضوع بقى تشنج اثناء النوم. التشنج. الموضوع بقى جد خطير. عشان كده اضطرابات النوم والشخير الاثنين مع بعض بقوا تقريبا نفس الاعراض. الفيديو اللي قدامنا احنا شايفينه واحد نايم وبيشخر، لكن في نهايه الشخير وتوقف في النفس بيحصل ايه؟ هيحصل فزعه وقايم زي ما حضراتكم شايفين بيقوم من الشخير. يبقى اذا الشخير واضطرابات النوم ليهم نفس تقريبا الاعراض، زي الارق، ما بينامش كويس، قله تركيز، قله استيعاب، طول النهار مكسر، طول النهار قلقان، طول النهار عايز يكمل نومه. الى جانب بقى مشاكل الحلق ومشاكل من جفاف لريحه وحشه لنفس لقله شم لمشاكل في المعده، زي اضطرابات كتير جدا وكتير جدا بتتشخص للاسف على انها ارتجاع مريء مع غازات، مع الام في المعده، مع عسر هضم. الاكتر من كده زي ما قلنا تبول لا ارادي، وقلنا الام في كل حته في الجسم، زياده في الوزن. حضرتك طبعا الاستاذ بطنه وعارف الليبتين والجريلين وعلاقتهم بالشخير وعلاقتهم بقله النوم وعلاقتهم بالاكسجين. قصه كبيره تستحق ان الواحد يقف قدامها. عايز اقرب اكتر، ازاي يعني بتعملوا اختبارات؟ انا شايف الراجل ده نام واتعمل له اختبارات او اجهزه او دراسات اثناء النوم، صح كده؟ بالظبط كده. النهارده الحقيقه احنا زي ما حضرتك عارف ان الطب عندنا يعني تشخيص. عشان كده احنا عاملين هاشتاج مهم جدا عشان تتعالج صح
لازم تشخص صح. بدون تشخيص مش هنعرف نعالج. دراسة النوم أو مختبر النوم اللي احنا بنتكلم عليه أو اللي احنا عاملينه عبارة عن إيه؟ عبارة عن مكان مجهز لأن المريض ينام من 6 ل 8 ساعات، لكن المهم شكل النوم ده إيه؟ لازم ينام نوم كأنه في بيته وأكتر من كده. زي ما حضرتك شايف المكان مجهز وكأنك نايم في بيتك. بالنسبة لإيه بقى حضرتك؟ يعني القياسات العالمية لمكان النوم أو دراسة النوم أو مختبر النوم لازم يكون ألوان هادية جدا، إضاءات خافتة جدا، متوفر فيه كل شيء، بحيث في الآخر لما نطلع بالريبورت يقول لي إن هذا الشخص نام بدون أي مؤثرات خارجية تعمل له اضطرابات نوم. لدرجة إن إحنا كمان موفرين إن العيان لازم ياخد شاور بتاعه الطبيعي قبل وبعد ما بيخلص الدراسة. الأجهزة المتواجدة في المكان على أو عموما على أحدث ما يكون جوه المكان. لازم يبقى العيان بينام قلنا من 6 ل 8 ساعات، بيبقى متجهز قبليها، بيبقى جاي ما نامش فترة أو ولا شرب قهوة ولا شاي ولا بحيث يجي يبقى يا دوبك يحط دماغه زي ما بيقولوا ينام على طول. طبعا لازم يبقى فيه أخصائيين مدربين وأطباء طب نوم موجود، بحيث يقعد فترة ال6 8 ساعات مع المريض بيراقب كل حركة. المريض بيتحط زي ما بيقولوا كده تحت يعني رعاية مركزة، كاميرات موجهة عليه. الجهاز بتاع اختبار النوم بيبقى بيتركب له. طبعا اختبار النوم بيدينا فول داتا على حاجات كتير جدا. بيدينا فول داتا عن ايه؟ بيدينا فول داتا عن رسم المخ شكله عامل ازاي في الست ساعات اللي ناموا. بيدينا فكره عن النفس بتاعه شكله كان عامل ازاي، دخل من انفه شكله عامل. بيدينا فكره عن موضوع الشخير، الشخير بتاعه هل الشخير دون شخير جاي من المخ سنترال ولا شخير اوبستراكتيف جاي من منطقه الحلق. الاكتر من كده المكان بتاع الشخير هل هو موجود في الانف، هل في الحلق، هل في الحنجره. الاكتر من كده ارتفاع الشخير شكله عامل، الفريكونسي بتاعته. الاكتر من كده بيديني فكره عن درجه الشخير، هل هي درجه مايلد مودريت سيفير يعني متوسطه ولا كبيره جدا. وفي الاخر بنقدر نعرف منه العيان ده هنعمل له ايه. بيدينا فكره عن حركه البطن، حركه الجهاز التنفسي، حركه العين وهو نايم، حركه اللور ليمس اللي هي رجليه وهو نايم. يعني انا عايز اقول ان في نهايه الاختبار او الدراسه بيبقى عندنا فول داتا نقدر نشخص بيها العيان. الاكتر من كده ان احنا عندنا الجهاز دلوقتي موفرين ان للناس المرضى اللي ما يقدروش يجوا ان احنا نودي له الجهاز لغايه البيت اللي هو الهوم سليب، ونعمل له الاختبار داخل المنزل. في ناس عندها تخوفات من اشياء معينه، مثلا في ناس بتخاف من السباك اللي هو الجهاز اللي بيساعد على دخول الهواء داخل الرئتين. تمام. ليهم عندهم تجارب، يعني في ناس بتحكي تجارب، هل مش عارف واقعيه ولا واقعيه، انه عمل مشاكل لناس او الى اخره. هل هذا واقع؟ هل هذا حقيقه ام مجرد تجني على تكنولوجيا معينه موجوده؟ زي ما انا قلت لحضرتك ان التشخيص السليم هو اللي بيوصلنا للعلاج السليم. عشان كده احنا دراسه النوم وكل الدراسات او كل الفحوصات اللي بنعملها هي اللي بتوصلنا الحقيقه في الاخر ان احنا نقدر نوصل هل العيان ده محتاج السيباب اللي احنا شايفينه قدامنا. بس في ناس بتخاف منه طول الفتره. السيباب اللي هو ايه؟ كونتينوس بوزيتيف اير بريشر. تمام. يعني ضخ الهواء تحت ضغط ايجابي ليوصل لرئه غصب عن العيان، لان العيان عنده قفله، فاحنا بنضغط العيان، بنضغط الهواء كامل اوبستراكشن بالظبط كده، نعدي القفله غصبا عن العيان. تمام. فهو المنظر ده هو طول الفتره السابقه الحقيقه كان السيباب هو زي ما بيقولوا واخد الابر هاند، وكان كل عيان شخير بيتكتب له السيباب. هو السؤال ليه؟ لان الحقيقه طول الفترات السابقه وانا عايز اشكر السوشيال ميديا وعايز اشكر البرامج الطبيه وعلى راسها طبعا البرنامج بتاع حضرتك. هم دول عملوا الحقيقه طفره ثقافيه طبيه عند الناس، وهو ده اللي وصلنا النهارده ان العيان النهارده بتاع السيباب اللي ما كانش قدامه حل تاني غير السيباب، انه يجي النهارده ويقول لي انا
مش قادر اتحمل السباب، انا لابسه بقالي 5 سنين، انا تعبان منه. مشاكل السباب الحقيقه اللي هي ضغط الهواء غصب عن المريض بتعمل له جفاف في الانف، بتعمل له جفاف في الحلق، بتعمل له مشاكل في منطقه وجهه. الى جانب طبعا المنظر اللي حضرتك شايفه، يعني عيان نايم يوميا بالمنظر ده جنب زوجته جنب اولاده، نفسيا شكله عامل ازاي؟ لا، وان كان انا مش عايز اقول ان السباب ملهوش دور ابدا، احنا زي ما انا قلت جهاز عظيم، جهاز عظيم، وليه استخدامه في حالات توقف النفس المخي او السنترال سليب ابنيا. لكن النهارده الجراحات شكلها عامل ازاي؟ هو الحل الوحيد في السنترال، يعني في التنفس المتاثر بمشكله من المخ، هو الحل الوحيد، هو الحل الوحيد قولا واحدا. تمام. عشان كده النهارده وكان قبل كده هو الحل الوحيد لكل حاجه. النهارده لا، النهارده الكلام اختلف تماما. الى جانب زي ما قلت لحضرتك التوعيه الطبيه، ابتدت الجراحات، مش عايز اقول تطورت، لا هي متطوره من زمان، لكن ابتدت التوعيه الطبيه توصل للناس ويعرفوا ان في حاجه اسمها جراحه، يعرفوا نسب الجراحه. النهارده اليوتيوب بفيديوهاتنا الموجوده بنتائج العمليات خلت الناس يبقى عندها اطمئنان وثقه ان هي تيجي. زي ما احنا شايفين الفيديو ده جهاز الكوبليشن. الكوبليشن النهارده بقى ليه دور اساسي في عمليات الشخير، سواء كان ده استئصال لوز، النهارده استئصال لوز بالكوبليشن بقى يعني زي ما بيقولوا يوميا بيتعمل. طبعا مع جراحات الشخير، مع تجميل سقف الحلق، تجميل اللهاه وشد العضلات الحلق، الامور النهارده في عمليات الشخير تطورت، ونتائجنا النهارده الحقيقه بقت يعني مش عايز اقول مختلفه، ولكن ظهرت على السطح، وابتدت النهارده الناس هي اللي تيجي تطلب انا زهقت من السباب وعايز ادخل اعمل جراحه. اذا النهارده احنا وضحنا انه اضطرابات النوم بقت اسم اشمل وبقت اسم اوقع، وانه الشخير قد يكون زي ما بيقولوا الواجهه التي تعبر عن مشاكل خفيه خلفه كثيره ومتعدده. الشخير ما هو الا اسم بطل على افيش فيلم، لكن في ممثلين تانيين موجودين في الفيلم كتير. اكيد اكيد. هسمعك ابو العريف. ابو العريف دي شخصيه ابتكرناها واعتقد انه اكيد هيفتي جامد قوي. هو ابو العريف عنوانه الاساسي انا بفتي، عنوانه الاساسي انا عارف، ودول ناس كتير بنسمعهم وبنشوفهم في السوشيال ميديا، واكيد بتشوفهم بيجوا لك لغايه عندك وبيفتوا وهم قاعدين قدامك، او بتسمع نتائج فتيهم في الماضي. فتعال نسمع ونشوف ابو العريف كيف يفتي في الشخير. يا باشا، مع احترامي لحضرتك واحترامي لسيادتك، حضرتك كبرت الموضوع وصعبته عليا. ما كل الناس بتشخر يا باشا، اشمعنى انا يعني؟ ان كان ولا بد، انا شفت على الانترنت مشبك صغير قد عقلة الصباع بيفتح يا باشا فتحتي الانف بلطف لزيادة تدفق الهواء. بكام؟ 34 جنيه، يعني تمنه زائد مصاريف الشحن أوفر من التاكسي اللي هيوصلك للدكتور. اسمه مشبك الأنف المغناطيسي للتوقف عن الشخير. عايشة الأسامي. مشبك الأنف ب 34 جنيه. أكيد سمعت حاجات دي. سمعت وشفت وانا موافق. انا كل عيان بيجي يقول لي يا دكتور مشبك الانف اعمل فيه ايه؟ اقول له لا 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 لا، قبل ما تجيلي روح جربه، واذا ريحك خلاص ده الفيصل. جون جو اهيد على طول. بس انت بتشجع كده ان ده نصب على الناس. ما هو شوف حضرتك، انا ما اقدرش لما عيان يجي يقول لي مثلا مشبك الانف، اقول له في حد جربه؟ يقول لي لا بس انا شفته. طبعا لو هو زي ما بيقولوا كده يعني ايه يقدر يتقبل مني نصيحه، ودول كتير طبعا جدا، بقول له لا طبعا دي كلها المشكله مش في فتحه الانف فقط. فتحه الانف دي البدايه، لكن احنا عندنا مجرى التنفس من اول فتحه الانف لغايه الحنجره والاحبال الصوتيه. هو السؤال لو احنا عندنا، وانا بخاطب العقل ما بخاطبش دكتور، لو احنا عندنا سده بعد الفتحه بتاعه الانف وفتح الانف ودخل هواء، طب الهواء بعد كده لما يجي بعد كده في منطقه البلعوم الحلقي، منطقه الحلق، منطقه الحنجره، ولقى السده، هيقف ولا مش هيقف؟ انا موافق ان ده يتحط لو فتحه الانف ضيقه. يعني لو في واحد فتحه انفه واحده ضيقه والثانيه واسعه، انا ما عنديش اي مشكله يفتح الفتحه الضيقه. لكن لو السده
ما بعد الفتحه دي اكيد هيقف الهواء. إذا يبقى الشخير موضوع مهم للغاية، مش يتحل بمشبك ب 34 جنيه. أبو العريف أرجوك بلاش البخل ده. البخل ده ياما ندى ناس في داهية. هو ما بيبقاش بخل، هو بيبقى يعني لا يعني جهل، يعني حاجة أقوى من البخل. الجهل شيء في منتهى القسوة، لأنه بيجمع ما بين البخل ويجمع ما بين قلة العلم، فبيطلع جهل. ده شيء خطير للغاية. ضيفي العزيز القيمة العلمية المتميزة الأستاذ الدكتور هشام إبراهيم، منورني دائما وكالعادة أسعدتنا في هذا الحوار الممتع جدا. اهلا بيك يا دكتور، انا اسعد طبعا. خليكم دايما مع الناس الحلوة. الخصية المعلقة قضية من القضايا العلمية المهمة قوي. أولا لأنها قضية مرتبطة بثقافة العائلة. العائلة هي من تتحرك، أو الأم هي من تتحرك أولا، لأنها قضية تكتشف مبكرا جدا. عند الكشف على الطفل الأم لاحظت أن هناك خطب ما في تكوين الخصيتين. الخصية هي مصدر الإنجاب أو مصدر القدرة الإنجابية في الرجل، والمبيض هو مصدر أو القدرة الإنجابية في السيدة. المبيض مختلف عن الخصية. المبيض لا يتأثر بدرجة الحرارة، إذن هو موجود في تجويف البطن، يشتغل في هذه الظروف، مفيش أي مشكلة. الخصية يعني تتأثر بشكل كبير بدرجات الحرارة، ولا يمكن أن تبقى في تجويف البطن.